مرحبا فيكم أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. رجعت لكم بفيديو جديد كتير رح يعجبكم إن شاء الله. اليوم رح نعمل مع بعض بيتزا بدون فرن وبعجينة من مكونين اثنين فقط. تتخيلوا؟ والمكونين موجودين بكل بيت، والطريقة ولا أسهل. بتطلع معنا البيتزا جدا رائعة والطعم ولا ألذ. مثل ما شايفين قدامكم شكلها مغري صراحة. قبل ما تكملوا الفيديو انزلوا اضغطوا على زر اللايك اذا عجبتكم الفكرة، واشتركوا بالزر الاحمر يلي باسفل الفيديو اذا لسه ما اشتركتوا. ويلا تنبلش. بداية انا رح استخدم هذا الكوب، استخدموا اي كوب متوفر عندكم. رح احط كوبين من الدقيق ذاتي الاختمار. صار متوفر هذا الطحين بكل المحلات، بكل السوبر ماركتات. اذا مش متوفر عندكم هذا الطحين، حطوا للطحين العادي اللي عندكم يا ملعقة طعام من البيكنج باودر ورشة ملح. بعمل مثل الحفرة بنص الطحين، بحط عليه كوب من الزبادي أو اليوغرت. هول هن المكونين فقط. أنا أول شي بحب حرك الطحين مع السائل بالملعقة لأنه بيكون كتير لزج. إذا عجنته دغري بإيدي حيلزق كتير وحيضيق لي خلقي، فبحب أول شي بالملعقة. أول ما بحس إنه بلشوا يتماسكوا بنزل الطحين عن الملعقة وبعجن بإيدي. صراحة ما بدها كتير عجن، أول ما بيلتم العجين خلص هي. ومثل ما شايفين العجينة عندي لاصقة طرية جدا، ما تشدوها أبدا بالطحين تطلع عندكم قاسية بعد الشوي. نحن بدنا إياها هيك لاصقة. هلا بغطيها بأي صحن وبتركها شي ربع ساعة، 15 دقيقة. رجعت لها بعد 15 دقيقة، شايفين العجينة شو طرية؟ بتاخد وبتعطي ولا أسلس من هيك. صراحة هيدي العجينة يعني أنا حابة أسميها العجينة السحرية. تخيلوا بمكونين فقط بتعطينا النتيجة ولا أحلى من هيك. يعني مثل أي عجينة فيها دهون أو فيها حليب، لأنه اللبن بحد ذاته بيحتوي على الدهون وبيحتوي على الحليب، مشتغل شغل اليوغرت عنا. هلأ العجينة الكمية اللي أنا عجنتها بقسمها بس قسمين، بتعمل عندي قطعتين من البيتزا. بكورن أول شي، والأحلى من هذا كله مثل ما لاحظتوا إنه ما بدها اختمار، يعني ما بننطر عليها ساعة ساعة ونص. إذا كانت الدنيا شتوية لا، 15 دقيقة وخلص. باخد عندي أول كرة، ببلش مدها أول شي بين إيدي، بعدين بمشي الشوبك عليها برققها على قد ما بقدر. إذا بدكن إياها تطلع مدورة مزبوط مزبوط، حطوا عليها صحن كبير وقصوها بالسكين داير من دور الصحن قصوه. هلا بالنسبة للنار بدي إياه جدا خفيف، يعني نار واطية تحت المقلاية. بحط رشة زيت وبدهنها بكل المقلاية، وبحط العجينة فيها. حتى لو طلعت طالعة نازلة شوي مش مشكلة، منظبطها بإيدينا. طبعا مثل ما اتفقنا بخصوص الغاز ضروري جدا يكون خفيف تحت المقلاية. قلبتها هلا على تاني وش، شايفين هاللون الحلو اللي اخدته. هلا بدي هون صوص البيتزا. بدي ملعقتين من دبس البندورة، وأربع ملاعق من الكاتشب، وملعقة طعام من صوص الباربيكيو، ملعقة صغيرة أوريجانو، ملعقة صغيرة توم بودرة، وملعقة صغيرة بصل بودرة. هيدا أسرع صوص بيتزا بحطه بين إيديكم. صراحة طعمته بتعقد، طعمته كتير طيبة. بدهنها على العجين، بجرب وصلها على قد ما بقدر قريبة على الأطراف، بس ما ببالغ، يعني الشي إنه. وبحط عليها الجبنة الموتزاريلا. فيكن تحطوا مع جبنة الموتزاريلا أي جبنة أنتوا بتحبوها. أنا حطيت بس موتزاريلا، وحطيت كمان شرائح من الفلفل الأخضر. طبعا إذا عندكم ملون كمان بيعطي شكل أجمل، بس أنا هذا اللي كان متوفر عندي. وحطيت بندورة، كان عندي أنا تومات سوريز، وشوي من شرائح الزيتون. هلأ برش رشة جبنة خفيفة مشان تشبك الحشوة مع بعضها، وبغطيها. بنطر عليها تقريبا مش أكتر من 7-8 دقايق وبتصير عندي جاهزة.
شو رأيكم في أسرع من هيك حدا يقلي؟ شايفين العجينة كيف بتاخد وبتعطي؟ شغلة جدا بسيط وجدا سريع، ليكو لونها من تحت ما أحلاه. والعجينة منا سبونجية، العجينة أقرب للعجينة الإيطالية الأصلية أكتر. بتيجي العجينة رفيعة جدا لذيذة. طبعا بالنسبة للحشوة حطوا يلي انتو بتحبوه. شفتوا هاللون الحلو اللي أخدته من دهنة الزيت على المقلاية؟ دهنة الزيت ما تستغنوا عنها أبدا، حتى لو كانت مقلايتكم جرانيت أو تيفال ما بيأثر. هلأ بدي أعمل العجينة التانية. هيدي العجينة التانية رح فرجيكم كيف بنعملها بالفرن. نفس العجينة فينا ندخلها على الفرن عادي جدا، بتصير على الشكلين، إن كان على الغاز بالمقلاية أو بقلب الفرن. طبعا مديتها بس بمدها شوي سميك. شايفين كيف سمكت العجينة؟ أول شي بدي أحطها على النار من فوق. كمان نفس التركات، بدي خفف النار على الآخر والمقلاية تكون سخنة أو الصينية تكون سخنة، ودهنا زيت وحطينا العجين. مثل ما تيجي مجعلكة تيجي عادي، بنرجع بنظبطها بإيدينا. جربت أنا هيك رصرصة بصبيعي تاخد شكل الصينية، يجي شكلها دائري ومرتب، والنار خفيفة تحتها. ببلش حرك العجينة بهذا الشكل. إذا حركناها بهذا الشكل بتاخد هذا اللون المتساوي بجميع أطراف العجينة. هلا بعد ما أخدت هاللون الحلو بدهنها من فوق بشوي صغيرة من زيت الزيتون. ادهنوا أي زيت نباتي متوفر عندكم، مش مشكلة أبدا. دهنت بس الأطراف كتير منيح تتعطيني هاللون الأشقر، ودخلتها على الفرن. ما في، يا دوب دقيقة ونص مش أكتر أخدت هاللون. ما بدي إياها تاخد لون أغمق من هيك. هذا اللون الأشقر الفاتح كتير منيح. هلأ بحط عليه من الصوص، هو نفس كمية الصوص كفة للعجينتين. بدهنها على كل العجينة، وبحط كمان جبنة الموتزاريلا وكمان الفلفل الأخضر. نفس الحشوة تماما أنا رجعت عدتها بالفرن تفرجيكم إنه كمان بتنجح. الناس يلي حابة مثلا تعملها بالفرن تاخد لون من فوق، لأنه البيتزا بالمقلاية صحيح بتعطينا نفس الشكل الجميل، بس اللون اللي من فوق بنكون نحنا خسرناه. بس بالفرن لا، فينا نحصل عليه. ما في، كمان يا دوب دقيقة 60 ثانية وطلعتها بهذا الشكل. نزلتها من الصينية قصد قدامكم تتشوفوا كيف العجينة طرية. شكلها عن جد بشهي صراحة. وطعمة العجينة كانت غير شكل، كانت كتير طيبة بالنسبة لأنه هي بس عبارة عن مكونين: الطحين الذات الاختمار واللبن الزبادي أو اليوغرت. شو رأيكم بهالمنظر الحلو؟ اكتبوا لي تحت بالكومنتات. صراحة عند الولاد العيلة كانت ناطرة على أحر من الجمر امتى الليلة تخلص تصوير ونبلش ناكل. عم فرجيكم كيف كعب العجينة من تحت هاللون الحلو يلي اخدته. طبعا هاللون اخدته عن الغاز، نحن بس عرضناها للشوية بالفرن. دايما أحبائي بحب أذكر بعض الملاحظات خلال الفيديو. هيدي الملاحظات هي يلي بتعمل الفرق، يعني 180 درجة مثل ما بيقولوا. إن كان بالنسبة لاستخدام الكوب نكمل بنفس الكوب، هذا الشيء كتير مهم تطلع معنا العيارات مزبوطة. يعني طعمتها كانت عن جد كتير طيبة، بنصحكم جربوها. فيكن تحطوا انتو اذا بتحبوا مع العجين مطيبات مثل الاوريجانو او الثوم البودرة او الحبق، هذا الشي بيرجع لكم. اكيد رح تضيف نكهة للعجين وبتعطيها نكهة مميزة، بس انا قد ما فيني بسطت لكم الموضوع اليوم، والاضافات بيرجع لكم. بس العجينة اساسها عبارة عن بس الطحين الذات الاختمار واللبن. طبعا هذا الطحين يعني من زمان متوفر بالسوبر ماركت وبالتعاونيات، ومتوفر بكل الدول صراحة.
الناس يلي ما عبالها تشتري مثل ما اتفقنا بأول الفيديو بتحطوا لها ملعقة من البيكنج باودر والملح. وهلا رح أقلكن بحبكن كتير أحبائي، بشوفكن بفيديو جاي. باي.